أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة النازعات مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. فيما أنت من ذكراها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها إنما أنت منذر من يخشاها. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها